عسلامة ومرحبا بكم على شين يوتيوب لا فالور ابسولو. شين فيها دي فيديو مات ولا فيزيك يعاونوكم طول لي نيفو. التسجيل نتاعنا المرة ذي باش يكون موجه لتلامذة بكالوريا اللي نتمنوا لهم النجاح والتوفيق في الاكزامان فينال معناها الكونكور. التسجيل هذا باش نتعلموا فيه استوس اللي هو يفهمنا كيفاش نجاوبوا على كيستيون متواترة برشا. الكيستيون نتاعنا إذا كان يطلب منا مثلا يقولنا كومون مونطري كين فونكسيون admet une solution unique sur un intervalle. كيفاش باش نخدموه الكيستيون هذيا؟ باش ناخذوا اكزومبل باش نفهموا بالباهي. لهنا يعطيني فونكسيون ديفيني سور الانترفال 0 بلس لانفيني اوفير. الفونكسيون هي جي دو اكس اسمها اكسبونونسيال، الاكسبرسيون نتاعها اكسبونونسيال اكس موان 1 بلس اكس فوا لوغ دو اكس. لهنا باش يقولنا montrer que l'équation g' de x égale à 0 admet une solution unique x0 في الانترفال 0 بلس l'infini. لهنا البيج شنو هو؟ لهنا طلب مني g' de x égale à 0، معناها يلزمني نعرف الفارياسيون نتاع g' de x، معناها سونس دو فارياسيون نتاع g' يلزمني نعمل ديريفي نتاع g' باش نعرف سونس دو فارياسيون دو g'، معناها باش نعمل g سكون. هذه هي نردو بالنا. إذا كان قال لي باغ اكزومبل هنا مونطري كو ليكواسيون جي دو اكس ايكال 0 باش نخدم بالديريفي عادي، اما هنا طلب مني مونطري كو ليكواسيون جي بريم دو اكس ايكال 0، ردوا بالنا باش نخدم بالجي سكون. باهي لهنا عندي باش نبدا ريبونس نتاعي. اول حاجه باش يلزمني نوضح له اللي الفونكسيون نتاعي هي دو فوا ديريفابل خاطر باش نخدم بالجي سكون. لهنا نشوفوا الفونكسيون اكسبونونسيال نعرفوها اللي هي définit continu dérivable sur tout r، والlog de x fonction logarithme هي définit continu dérivable sur 0 plus l'infini ouvert. هذاك علاش هو طلب مني 0 plus l'infini ouvert خاطر باش نعمل الانترسيكسيون نتاع r دومين دو l'exponentiel و 0 plus l'infini ouvert اللي هو الدومين نتاع اللوغ. الانترسيكسيون نتاعهم باش تعطيني 0 plus l'infini. باهي لهنا جي اي دو فوا ديريفابل، لذا باش نحسب الديريفي ومن بعد باش نحسب الديريفي سكون اللي هو ديريفي دو ديريفي. نشوف كيفاش نتعلموا كيفاش نحسبوا الديريفي. شوفوا باج جديدة. باهي لهنا الديريفي نتاعي باغ اكزومبل عندي القاعدة إذا كان عندي اكسبونونسيال يو دو اكس، يو دو اكس هي فونكسيون كيلكونك، فونكسيون ديريفابل سور ان انترفال باغ اكزومبل. الديريفي نتاع هذه الكل هو يو بريم فونكسيون فوق الاكسبونونسيال باش نعملوها ديريفي فوا اكسبونونسيال يو دو اكس. ناخذ اكزومبل باغ اكزومبل باش ناخذ فونكسيون اكسبونونسيال اكس او كاري باش نعملها ديريفي نتاعه باش يجيني ديريفي دو اكس او كاري اللي هو 2 اكس فوا اكسبونونسيال اكس او كاري. ونحنا في الاكزومبل نتاعنا واش طلب مني هو ديريفي دو اكسبونونسيال اكس هو ديريفي دو اكس اللي هو 1 فوا اكسبونونسيال اكس، معناها باش يجيني اكسبونونسيال اكس. دونك ديريفي دو اكسبونونسيال اكس هو اكسبونونسيال اكس هو بيتو. باهي ديريفي دو لوغاريتم، لوغاريتم دو اكس باش نخدمو نحنا باش نخدمو مش اكس، باش ناخدو لهنا باغ اكزومبل باش ناخدو ناخدوش اكس، نحنا ناخدو الديريفي نتاعي لوغ دو فونكسيون يو دو اكس اون جينيرال باش ناخدوها. الديريفي نتاعي هو u prime de x sur u de x. في الاكزومبل اللي عندي في الفونكسيون باش نخدمها لوغ دو اكس ديريفي نتاعو هو ديريفي دو اكس اللي هو 1
سور اي دو اكس لهنا اللي هي اكس. هذه الديريفي نتاع الاكسبونسيال والديريفي نتاع اللوج. نرجعو للفونكسيون نتاعنا. دونك ديريفي دو جي، ديريفي دو جي لهنا اللي هو جي بريم، هو ديريفي دو اكسبونونسيال اكس كي شفنا كيفاش هو يبقى اكسبونونسيال اكس بلس ديريفي دو موان ان هو زيرو، ديريفي دو اكس لوج دو اكس اللي هو فونكسيون اف فوا جي، ديريفي نتاعها اف بريم فوا جي بلس جي بريم فوا اف. اف بريم ديريفي نتاعو ان، لوج دو اكس ديريفي ان سور اكس معناها باش تجيني اكس معناها تجيني ان فوا لوج دو اكس اللي هو لوج دو اكس بلس خلو الاكس تو باش تجينا اكس فوا ديريفي دو لوج دو اكس، اكس معناها فوا ان سور اكس معناها باش تجيني اكس سور اكس اللي هو ان. دونك جي بريم هو اكسبونونسيال اكس بلس لوج دو اكس بلس ان. هذه كيف كيف ديريفابل سور زيرو بلس لانفيني، ديريفي سكوند تاعها باش يعطيني ديريفي نتاع الاكسبونونسيال اللي هو بدو الاكسبونونسيال، والديريفي دو لوج دو اكس هو ان سور اكس، ديريفي دو ان هو زيرو. فينالمون ديريفي سكوند دو جي إيكال اكسبونونسيال اكس بلس ان سور اكس اللي هو سوبريور ا زيرو، خاطر الاكسبونونسيال اكس ديما موجود بين زيرو في الزيرو بلس لانفيني، و ان سور اكس بطبيعتو بوزيتيف خاطر الاكس نتاعي في زيرو بلس لانفيني. دونك جي سكون اي بوزيتيف، معناها تو الفارياسيون اذا كان جي سكون بوزيتيف دونك جي بريم اي ستريكتمون الكورب نتاع الفارياسيون نتاع هو جي بريم اي ستريكتمون كرواسونت. باش نعمل تابلو دو فارياسيون، تابلو دو فارياسيون باش نحط جي سكون اللي هو ديما بوزيتيف على زيرو بلس لانفيني، هنا دو بار خاطر اوفير من شيرة الزيرو. ومن بعد باش نعمل جي بريم السيني نتاع جي سكون تعطيني الفارياسيون نتاع جي بريم، هذه بوزيتيف معناها ستريكتمون كرواسونت. تابلو دو فارياسيون واش لازم ليميت منه وليميت منه، لي دو ليميت نتاعي ليميت في الزيرو بلس نتاع جي بريم هذه باش تعطيني في الزيرو بلس باش تعطيني موان لانفيني، وهذه في الزيرو بلس باش تعطيني كيف كيف موان لانفيني، معناها موان لانفيني بلس موان لانفيني باش تجيني موان لانفيني. لا هذه الليميت نتاعها في الزيرو بلس باش تعطيني موان لانفيني، وهذه الاكسبونونسيال في الزيرو بلس باش تعطيني ان، هذه الاكسبونونسيال في الزيرو بلس باش تعطيني ان، اكسبونونسيال زيرو باش تعطيني ان، معناها ان بلس لانفيني بلس ان باش تعطيني موان لانفيني، ان بلس موان لانفيني بلس ان باش تعطيني موان لانفيني. باه ليميت في البلس لانفيني، اكسبونونسيال في البلس لانفيني باش يبقى بلس لانفيني، واللوغ في البلس لانفيني باش يعطيني بلس لانفيني، معناها بلس لانفيني بلس لانفيني بلس ان باش تعطيني بلس لانفيني. نجي نحطهم في الطابلو نتاعي، لهنا بيجيني موان لانفيني هنا بلس لانفيني. هذا التابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون جي بريم. باهي عندنا تيوريم واش يقول إذا كان جي بريم continue strictement croissante donc elle réalise une bijection de 0 moins l'infini sur g prime de 0 plus l'infini اللي هو l'intervalle moins l'infini plus l'infini هو r. donc fonction x0 عندها solution unique في ال r هذيا، معناها il existe un unique x0 موجود في 0 plus l'infini tel que l'image نتاعو égale à 0. علاش لهنا 0 خاطر الزيرو موجود في ال r، دونك عنده انتيسيدون يونيك على الزيرو بلس لانفيني. هذا هو المعنى نتاع التيوريم تاعي. باش نجيو نصوروها الاكس زيرو نتاعنا، باش ندير اكس زيرو موجودة لهنا خاطر الزيرو موجود منا، الزيرو موجود بين موان لانفيني بلس لانفيني اللي هي اير، معناها الانتيسيدون نتاعو باش يكون في الزيرو بلس لانفيني خاطر الفونكسيون جي بريم هي تعمل بيجيكسيون، رياليز اون بيجيكسيون من الزيرو بلس لانفيني ليماج نتاعو اللي هو اير. هذيك كيفاش نجاوبوها. لهنا لاستيوس اللي حابين نتعلموه معناها البياج اللي هو طلب مني الجي بريم. ان شاء الله تكون واضحه، ان شاء الله تكونوا فهمتوني بالكدا، ومرحبا بكم وبالنجاح والتوفيق للناس الكل. وما تنسوش بعد ما تكملوا تفرجوا في الفيديو باش تحطوا صابوني باش توصلكم فيديوهات جديده وتوصلنا زاد الاقتراحات نتاعكم. بالنجاح وبالتوفيق